فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله زادك الله يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. الله. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. ما شاء الله. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. معاذ الله. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. ما شاء الله. الله. أن دعوا للرحمن ولدا. الله. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. أن دعوا للرحمن
إلا أحسنت يا خولي، حياك الله. تكاد السماوات يتفطرن منه تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. ما شاء الله. أن دعوا للرحمن ولدا. أحسنت. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. حياك الله، حياك الله، زادك الله. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. الله. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك. الله. جميل جميل. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين. ما شاء الله. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر
قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. زادك الله يا شيخ، حياك الله. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا جميل جميل. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم طه ما شاء الله. كان الله في عونك. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى بسم الله الرحمن الرحيم طه بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى
والسماوات العلى حياك الله. أحسنت. الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم. سبحان الله. جميل جميل. أحسنت. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي
تكبير تكبير تكبير. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى أحسنت، ما أجمل الصوت. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما سبحان الله. ما شاء الله. فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى وما تلك بيمينك يا موسى أحسنت. قال هي عصاي وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها
تريدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك. الله أكبر، ما شاء الله. جميل يا شيخ، جميل، أحسنت. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. سبحان الله، سبحان الله. لله